سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. اليوم جيتكم ب la recette تاع la crème بزاف سهلة وبنينه، يعني la crème تاع الماشينه ولا تقدروا ديروها la crème هذيك تاع les boules، ما تكلفش بزاف، فيها ثلاث مكونات لاربعة maximum. المهم نبداو بالمكونات وطريقه التحضير. في récipient هكا كبير ولا طبسي كبير ديري لتر تاع حليب، زيدي كاس moins un doigt سكر مع مغرف صغيرة تاع مثبت stabilisateur، تلقاوها عند اللي يبيع صوالح تاع الكاطو. شرو غير كمية صغيرة قيس 5000 غادي تشد لكم يا حسرة. المهم تخلطوها مليح حتى لوين يذوب داك السكر مع stabilisateur ويبداو يخرج لكم في الفقاعات. من بعد تقسموها على زوج وديروا الاذواق اللي تحبوهم. انا واحد درتو vanille والاخر درتو choco. choco زدت له مغرف كبيرة تاع كاكاو، تقدروا ديروا حتى زوج مغارف، يعني كل وحده واش تحب. تقدري ديري ثاني l'arôme تاع شوكولا، والاخر درت له l'arôme تاع vanille. تقدروا ديروا fraise، banane، citron، كل وحده دير واش تحب. من بعديها خلطتها مليح ورديتها ال congélateur، يعني واحد 6 سوايع 7، تقدر حتى ليلة كامله. المهم تتكونجلا. ديروهم في زوج وتخلوهم غدوه من ذاك تجبدوهم. quantité تقدروا تقسموها على ثلاثة، ديروا trois goûts. انا درت غير زوج، كثرت choco ودرت شوية vanille. هنايا غدوه من ذاك بعد ما جبدتها، هنايا بديت نفتت فيها بالموس، من بعد زدت فتتها بالمغرف خير. تحطوها في ال hachoir تاعكم وترحوها، تقدروا بال hachoir، تقدروا بال mixeur، كل وحده ودير واش عندها. تخلطوه مليح حتى لوين يذوب. دوك تشوفوا القوام تاعو كيفاش يولي clair ويولي liquide كيما هكا، وتتعاودوا تردوه لل porte-manger. من بعد رديه directement لل congélateur وخليه حتى لوين يجمد، من بعد اجبديه يكون واجد. ثاني choco درت نفس الطريقه، فتته قبل بالمغرف، مع الاول خلطته كاع، درتو كاع parce que قلت لكم كثرت choco. من بعد قسمت الكمية على زوج، خلطت نص الاول، من بعد زدت خلطت النص الزاوج. شوفوا كيفاش ولا clair بزاف، على بها تقدروا ديروا زوج مغارف هكا تاع كاكاو ما يجيكم شوية foncé. هذا ما كان، شفتوا كيفاش يولي هكا. من بعد نبلع ال porte-manger مليح وردها ال congélateur. شوفوا هنايا من بعد ما تكونجلات، انا ما عنديش هذيك المغرف تاع la crème، تما غير بهذه ب la louche هذه صغيرة ودرت هكا des boules. كيما قالك الحاجة ام الاختيار، معليش. المهم جبت لكم هنايا deux boules تاع vanille و deux boules choco. شوفوا كيفاش يخرج لكم كيما هكا. الا حبيتوه des boules جبدوه direct، الا بغيتو ديروه شغل كيما هذاك تاع الماشينه عاودوا خلطوه، كي تجبدوه عاودوا خلطوه بال batteur، خلطوه خلطوه مليح حتى لوين يولي clair ويزيد يذوب شوية، وديروه في la poche وبداو تعمروا في les cornets تاعكم ولا في اي حاجة تبغوها ولا في les pots. شفتوا شحال ساهل وبزاف بنينه، ننصحكم ديروه وما يكلفش بزاف. عندك ليتر حليب تخرجي quantité لاباس بها. المهم نتمنى تجربوه، والا جربتوه كتبوا لي في التعليقات كيفاش غادي يخرج لكم، parce que على ضمانتي غادي يخرج يهبل. المهم نتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديدة. كم حاجة راني نسيت، الفيديو اللي يكون مور هذا غادي يكون تاع كريبوني، تما تبعوا la recette الجاية. bye.